بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بحضراتكم حلقه جديده، يا رب تعجبكم. دايما كنا بنتكلم عن اعطال السيارات الخارجيه والداخليه، اعطال المحرك. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن تركيب شاشه ال LCD او الجي بي اس في السياره. لو سيارتك قديمه ما فيهاش الشاشه دي، فيها كاسيت عادي، ازاي تقدر بكل سهوله تركب شاشه الجي بي اس، ازاي توصل الكاميرا الخلفيه وتوصل الليدات بتاعه الاضاءه الخاصه بيها، ازاي تجيب لها كهرباء من السنسور الخاص بالباركينج، ازاي تركبها في السياره بكل سهوله. كل ده هنشوفه مع بعض بالتفصيل بعد الفاصل. ونبدأ نحل الديكور بالراحة. الفيديو الهدف منه ان انت تعرف ازاي توصل شاشة ال LCD او الجي بي اس. تقدر تشتري من اي سوق يعجبك بالسعر اللي يعجبك، ولكن الهدف من هنا ان احنا نتعلم مع بعض ونشوف كل شيء بالتفصيل. ونبدأ نفك الكاسيت او السيديهاية القديمة، ووصلنا لأهم شيء الأطراف والتوصيلات الخاصة بالكاسيت أو بالسيديهاية. هنفك الفيش، وهنا ده فيشة أو سلك الأنتنة أو الأريال. هنروح مع بعض نشوف الألوان دي وشرحها في كتالوج الشاشة بتاعت الجي بي اس، وبعد كده نرجع نشوف ازاي هنوصلها ازاي ونحول الفيش ده إلى الفيش اللي موجود داخل شاشة ال LCD أو الجي بي اس. هنلاقي هنا جاية معاه الكابلات. طبعا كل كابل من دول مكتوب عليه وظيفته، هنشرح كل شيء بمخطط بالتفصيل. وهنا هنلاقي كل لون من الألوان بيعبر عن رمز أو شيء معين أو وصلة معينة. هنا هنلاقي K1 يعني نقطة المفتاح. هنا هنلاقي الباور كاتب لي بي وكاتب لي 12 فولت. هنا هنلاقي الأنتنة، وهنا دي وصلة USB هنشوف هتتوصل فين. طبعا الجهاز معاه حاجات كتيرة جدا، معاه جي بي اس ومعاه كاميرا خلفية. هنشوف كل ده بالتفصيل ونركبه مع بعض. الفيش بيركب بالشكل ده، فهنشوف مع بعض كده واحدة واحدة. هنشوف قلنا الأطراف الأربعة دول والأربعة المقابلين لهم هما أطراف السماعات. هنلاقي 9 و11 و13 و15 أهو. 9 هتلاقي الفرونت رايت سبيكر اهو، طلعت فعلا ديت السماعه. واللي بعدها واحده خلفيه وواحده اماميه، شارحهم لي بالتفصيل. وكل سماعه لها طرفين، يبقى كده مشكله السماعات انتهت. الجراوند اللي هو الطرف رقم 1 اهو، اللي هو الاسود. 3 اللي بعد منه هنا هنلاقي 3 ل 12 فولت اللي هو الاحمر ده. قايل لي ACC سويتش، يعني ده خاص بالسويتش، الطرف اللي بيجي من المفتاح الخاص بتشغيل السيارة أو مفتاح الستارت. هنا هنروح للطرف رقم 5، هنلاقيه هو الخاص بالباركينج سنسور كنترول واير. الباركينج كنترول ده أثناء الرجوع للخلف بتحتاج طبعا إن أنت تدي باور هنا عشان تشغل الكاميرا وتشغل اللمبات بتاعت الكاميرا نفسها. هنشوف مع بعض برضو بالتفصيل. ففي حالة الباركينج الرجوع للخلف بيدي باور ويدي علامة على الشاشة يبين لك اللي ظاهر في الكاميرا. ونبدأ بعد كده نفك العزل اللي على الأسلاك، وهنلاحظ إن الألوان مختلفة تماما عن الألوان الستاندر اللي شفناها مع بعض واللي جاية في الكتالوج بتاع الشاشة. طبعا هنبدأ نحدد دلوقتي 3 أطراف مهمين جدا، طرف السالب وطرف الموجب اللي جايب البطارية وطرف ACC اللي هو بيشغل الشاشة نفسها. ده الفيش عندنا اهو. هنلاقي الطرف الأصفر هو طرف ال 12 فولت، والطرف الأسود هو الجراوند او الصفر، والطرف الاحمر هو الاي سي سي اللي هو بياخد السيجنال او الاشاره من السويتش نفسه بتاع الاجنيشن الخاص بالسياره. هنبدا دلوقتي من غير ما نشغل السياره نحدد الطرف السالب والطرف الموجب. هنجيب المالتيميتر على الفولت دي سي ونبدا نقيس الجهود. هنوصل في اي نقطه ارضي بالشكل ده كده طرف السالب، ونروح على الفيش الرئيسي بتاع الكاسيت ونبدأ نشوف طرف الكهرباء فين. هنا هنلاقي طرف الكهرباء اللي هو الطرف اللبني في احمر ده، هنلاقيه هو الطرف ده. هنروح مباشرة واخدين الفيشة نفسها بتاعة السي دي، وطبعا الافضل ان احنا هنبدا نعري جزء صغير من الاسلاك عشان لو حبينا نركب تاني الكاسيت او السي دي بتاع السياره هنبدا نعري جزء بسيط كده.
لو عايز اكبس واعمل ترامل مفيش مشكله. وهبدا الف على السلك الخاص بالكهرباء الرئيسيه اللي هي جايه من البطاريه، الفها كويس بالشكل ده كده، وابدا اعزلها عزل جيد. وفي النهايه هنقوم بعزل جميع الوصلات دي عزل اضافي تاني ونثبتها تثبيت جيد. هنروح لطرف الكهرباء التاني اللي هو الاي سي سي سويتش الخاص بالتشغيل بتاع السياره. اول ما بشغل المفتاح بالشكل ده كده، واجيب على اخر تكه بتبقى منوره معاها اللمبات في تابلو السياره، وبعد كده ارجع للفحص واشوف الطرف الثاني اللي هيبقى فيه كهرباء، وهبدا اشوف الطرف الثاني اللي فيه هو الطرف ده اهو. لو جيت فصلت السويتش الكهرباء بتروح، شغلت في كهرباء، يبقى اذا الطرف ده هو الطرف الاي سي سي اللي هو هيشغل لي ال سي دي الخاصه بيا. هروح اشوفه فين في الخلف، هلاقيه هو الطرف ده اللي هو ابيض في اخضر. هنبدا نشيل جزء من عازل، واحاول ان انا اشيل جزء من العازل مش في نفس المكان المقابل للطرف ده عشان يبقى فيه سيفتي او امان، وابدا احط الطرف الخاص بالاي سي سي او مفتاح السويتش. فاضل لي الطرف السالب او الطرف الارضي. طبعا هعكس الاطراف، هودي الطرف الموجب هنا بالشكل ده كده مع طرف الكهرباء اللي انا حددته خلاص، واشوف انهي طرف تاني هيقرا لي سالب معاه. هنا ظهر معايا الطرف السالب اهو في اول قياس، هو الطرف اللي تحت الطرف الموجب مباشره، يبقى هوصل فيه الطرف السالب اللي عندي. يبقى انا كده وصلت اهم واخطر 3 اطراف عندي في الشاشه. هنبدا نوصل الشاشه ونشوف. هنا طبعا مش هتشتغل، لازم اشغل السويتش. هنبدا نشغل. يبقى كده اشتغلت الشاشه معايا بكل سهوله زي ما حضراتكم شايفين. فاضل لي اطراف السماعات. طبعا اطراف السماعات هتبقى هي الاطراف ديت اللي هي المتبقيه، وهنلاقي كل طرفين قريبين من بعض او شبه بعض. هنشوف ازاي هنختبر اطراف السماعات مع بعض ونبدأ نركب كده تركيب مؤقت. طبعا بيجي جزئين اللي حضراتكم شايفينهم دول عبارة عن 2 من الصاج. الصاج ده مخروم بالطول وبالعرض زي ما حضراتكم شايفين كده. هنبدأ نركب مسمارين في جنب الجهاز نفسه او الجي بي اس ونثبتهم كويس، وبعد كده هنثبت الجزئين دول في قلب الفريم او في قلب المكان القديم نفسه بتاع الكاسيت، وهنلاقي ان في مسامير 4 مسامير في نفس المكان الخاص بالكاسيت القديم. هيبقى من السهل جدا انه يتثبت تثبيت جيد. ونبدأ نوصل في السماعات. طبعا من الظاهر كده ان كل لونين قريبين من بعض، يعني هنلاقي هنا مثلا ده بني وده بني في ابيض، وواحد تاني بني في اخضر، يبقوا دول طرفين سماعه ودول طرفين سماعه. هنلاحظ ان هنا عندي 8 اطراف، ادي 2 الابيض و2 البني. عشان نتاكد ان دول السماعات هعمل ايه؟ المفروض ان مقاومه السماعه بتبقى تقريبا 8 اوم او 4 اوم. هناخد الاثنين اللي جنب بعض المقربين لبعض، هنوصل طرف باحد الاطراف اللي هي ممكن تكون سماعه والطرف الثاني باللي جنبه. المفروض يديني في المالتيميتر 4 اوم او 2 اوم او 8 اوم. هنلاحظ هنا اداني اهو 4.3. يبقى هي دي السماعات. طيب طريقه ثانيه ان انا احدد بيها السماعات بدون اي مشاكل، هجيب بطاريه بالشكل ده كده موجب وسالب 1.5 فولت، واوصل بيها طرفين وابدا اختبر. هوصلها بالسماعات هتبدا تعمل لي صوت، اقدر احدد السماعه الخلفيه يمين او شمال او الاماميه اهو. هنلاحظ هنا دي السماعه الاماميه يمين اهو. يبقى كده عن طريق 1.5 فولت بدون اي مشاكل قدرت احدد السماعه. ونبدأ نوصل الشاشة. طبعا باقي الأطراف ديت أطراف خاصة بالكاميرا والرجوع للخلف والباركينج، هنبقى نشوفها مع بعض. ونبدأ نوصل ونشغل. اشتغلت معايا الشاشة زي ما حضراتكم شايفين.
هنشوف الصوت والسماعات اخبارها ايه. كده الحمد لله هنلاحظ ان كل السماعات اشتغلت بكل كفاءة. الجهاز جاي معاه الكاميرا وجاي 2 USB. طبعا اليو اس بي هنا هنلاحظ ان هي لها اكستنشن، يعني ممكن تسيبها كده خارجه من الجهاز او نثبتها في اي جزء من الاجزاء. وانا اخترت النوع ده بالذات عشان ما يحصلش مشكله هنا لما تبقى الفلاشه موجوده في الجهاز نفسه، بتحصل مشاكل وانت بتشيل الفلاشه وتحطها. وهنركب مع بعض الجي بي اس. الجي بي اس سهل جدا، السوكت بتاعته او الفيشه بتاعته موجوده في الجهاز زي ما هنشوف مع بعض. وهنروح للكاميرا وهنلاقي جاي معاها اكستنشن كبير اهو زي ما حضراتكم شايفين. هنا المفروض الوصله دي بتاعه الكاميرا، هنا الفيديو ده جاك الفيديو، والجاك التاني ده بتاع الكهرباء او الباور. وهنا طبعا ده الاكستنشن ده بالطول ده عشان اقدر اجيبه من خلفيه السياره او من اخر السياره الى الامام ونوصله في الفيش اللي موجود في الشاشه. ونلاحظ طبعا زي ما قلنا لحضراتكم مفيش فيش بيدخل في مكانه. لو حاولت اجرب في فيش تاني مش هيدخل لان كل سايز مختلف عن الاخر. نيجي بقى لاهم نقطه وهي مربط الفرس. عشان تشتغل الكاميرا الخلفيه محتاجه لكهرباء. الكهرباء دي هتجيلها منين؟ لو اديتها كهرباء مباشره او مستمره هتفضل شغاله باستمرار. عشان كده عمل لي هنا الطرف ده اللي هو الكار باك اللي هيشغل معايا الكاميرا. طب الكار باك ده بيجي منين؟ بجيبه من مكانين، يا اما اجيبه من الحساس او اجيبه من اللمبه البيضاء الخلفيه. والافضل اللي انا برجحه ان انا اجيبه من الطرف الخاص باللمبه بتاعت الرجوع للخلف اللي هي البيضه اللي هنشوفها مع بعض دلوقتي. كده انا مش محتاج عندي الاطراف دي. الاريال عندي مش كهرباء، مش محتاج مفاتيح تانية، مفيش عندي ستيرنج، مفيش حاجه عندي كهربيه تخص الاطراف دي. فهبدا بعزلها ونبدا نركب الانتنه بتاعت الراديو. طبعا مش نفس السوكت فممكن نقطعها من هنا ونجيب فيشه تانية ونركبها لو محتاج الراديو ضروري. بعد كده هنبدا في تركيب كابل الجي بي اس. طبعا هنا هنلاقي جاي معاه لزقه على اساس ان انا احطه في اقرب مكان للمرايه زي ما حضراتكم شايفين. احطه هنا كده ونقوم بتركيب قطعة الجي بي اس. طبعا ممكن تركبها على اليمين او على اليسار حسب الديكور بتاع سيارتك. بالنسبة لي انا هعديها في التابلو بتاع السيارة وافك الفريم او افك الكفر بتاع الديكور بتاع القايم اللي على اليسار وابدا امدد فيه السلك واثبتها في اعلى البريبيز او ازاز السيارة الامامي. خلاص كده وصلنا كابل الجي بي اس، نبدا نركبه كده. خلاص كل السوكتس والافياش اللي احنا محتاجينها خلاص ركبناها. بعد ما ثبتنا وخرجنا الاطراف اللي احنا هنستخدمها، ده الكابل الخاص بالكاميرا بتاع الفيديو، وده طرف الكهرباء اللي مكتوب عليه كار باك. محتاج انا دلوقتي عشان اجرب الكاميرا قبل ما اثبتها في خلفيه السياره، محتاج اجيب طرفين من الطابلو او من الفيش اللي موجود ده. اجيب طرف كهرباء وطرف سالب او طرف ارضي. هنحاول نجيبهم الاول مع بعض من اي فيش من الافياش اللي موجوده دي. هنلاقي اقرب شيء ممكن ناخد منه كهرباء دي الفيشه بتاعت الولاعه. لو جينا نقيس الجهد فيها بعد ما نجيبه على الدي سي هنلاقي الفيشه فيها 12 فولت. هنبدا نوصل الطرف الكهرباء بتاع الكاميرا عشان نقيد الليدات. طبعا هنا عندي طرفين، ده الطرف الاحمر هو الموجب وده الطرف احمر في اسمر هو السالب. اقرب شيء عندي في كهرباء هي الفيشه بتاعت الولاعه الاماميه. الطرف الاحمر ده هو الموجب والطرف الاسمر ده هو السالب. هوصل الطرف الاحمر بالطرف الاحمر. طبعا نورت معايا الكاميرا اهي زي ما حضراتكم شايفين. يبقى كده الليدات نورت مفيش فيها اي مشكله. طيب الطرف ده اللي هو الكار باك عايز كهرباء، هجيب له كهرباء منين؟ هجيب له من السنسور الخاص بالرجوع للخلف اللي هنشوفه مع بعض دلوقتي. يبقى انا عندي النقطه دي هوصلها بالسنسور بتاع الرجوع للخلف وهوصل برده نفس النقطه دي. فهجيب السلكه دي هي كده عشان اجرب. كده انا مش محتاج الطرف السالب. ليه مش محتاج الطرف السالب؟ لان الجاك ده واخد طرف سالب اهو. هنلاقي ان الكاميرا بتطفي لما بفصله ووصله، يبقى في طرف سالب واصل من هنا. هناخد الطرف ده ونعري جزء منه ونبدا نوصله بطرف الرجوع للخلف اللي جاي من الشاشه. ده طبعا مؤقت عشان اوري لحضراتكم كل شيء بالتفصيل ونظريه العمل. هبدا اشغل السياره. هنلاحظ هنا جابت لي صورة الكاميرا اهي.
كده جابت لي المساحه اللي انا هتحرك بيها في الخلف زي ما حضراتكم شايفين كده. هنروح مع بعض نشوف ازاي هنركبها. ونيجي لتمديد الأسلاك وتوصيلها للكاميرا الخلفية. عندي كابل الخاص بالفيديو وكابل الكهرباء اللي هينور الليدات ويرجع تاني بإشارة لل LCD أو للشاشة يقول إن السيارة بترجع للخلف. وننوه إن الكاسيت القديم ما فيهوش الموديول الخاص بحساس الكفرات أو حساس الضغط داخل الكفرات، فما فيش عندي أي مشكلة. هبدأ أشيل الفريم وأنا ماشي أو أشيل الديكور بتاع السيارة. طبعا هنا الجنب هلاقي في الفريم في 3 كليبسات بيدخلوا ويخرجوا كده بالشكل ده زي ما حضراتكم شايفين. هنبدأ نشيل الفريم ونوصل المنطقة اللي نوصل فيها الكابل، نقفلها ونقفل العتبات الخاصة بيها، ونفضل ماشيين واحدة واحدة لحد ما نوصل لمؤخرة السيارة. هنبدأ نثبت العتبة دي خلاص، ونثبت الرابر في مكانه والجزء الأيمن أيضا. يبقى كده عدينا السلك لنص السيارة. بعد كده هنيجي للنص الخلفي زي ما حضراتكم شايفين كده. هننزل الكرسي ونبدأ نشيل العتبة ديت ونشيل الرابر ونبدأ نوصل الأسلاك حتى تصل إلى خلفية السيارة بكل سهولة. واهم شيء الكهرباء اللي هناخدها من حساس الرجوع للخلف اللي قلنا عليها. طبعا الافضل ان احنا ناخدها من هنا اخر نقطة. هنا هنلاقي اللمبة الخاصة بالرجوع للخلف، هي اللمبة البيضاء. هلاقي فيه طرفين عندي، طرف كهرباء وطرف سالب. هنلاقي نفس الامر هنا برضو، ده الطرف الاحمر اللي احنا خدنا منه الحساسات اللي هي حساسات الرجوع للخلف. ده اللي هنربط فيه السلكين اللي ربطناهم في الشاشة اللي هي السلك اللي هو الكارباك، وهنربط فيه كمان السلك الخاص بالليدات. يبقى كده افضل مكان ان ناخد من هنا كده. بالنسبه لي انا في سيارتي هثبتها بالشكل ده كده، وطبعا اظبط الزاويه عشان يبقى المكان بتاع الباركنج مظبوط على قد مقاس السياره بالظبط. حاجات تانية مهمه جدا والمميزات، لو عندي في الطاره نفسها في الستيرنج لو عندي الزراير بتاعه التحكم في الصوت، وان انا اشغل الكاسيت واشغل الCD واشغل كل شيء، او الMP3 اللي موجوده عندي في الجهاز، هلاقي هنا الكابلات الخاصه بالتحكم من الطاره. وهلاقي هنا في الاعدادات لو دخلنا على السيتنج هلاقي هنا اعدادات الاندرويد، اعدادات السياره. هنا وضع السياره ان انا اعمل اعدادات على الكابلات الجديده. هنا برمجه الدركسيون اهي، دي الزراير اللي بتعلي وتوطي وتشغيل الGPS. الشعارات نفسها، شعار سيارتي ايه، اللوجو نفسه بتاع سيارتي. هبدا ابحث واجيب اللوجو الخاص بسيارتي زي ما حضراتكم شايفين. دي مميزات كويسه جدا. هنا عندنا فورد، هنختار فورد، اصبح ده اللوجو الخاص بينا اهو. اقول ستارت السيتنج كده بقى اللوجو بتاع الجهاز بيفتح على فورد. وندخل نشوف بعض التطبيقات. هنا بالنسبه للبلوتوث، هنا طبعا نقط الاتصال وكده، والمكالمات لازم يتوصل بالجهاز بتاعك. وفي زرار بيظهر لك هنا ان انت تعمل داونلود لكل الاسماء اللي موجوده عندك في الجهاز، تبقى موجوده عندك على الجهاز هنا في السياره. اليوتيوب وكل شيء موجود بالتفصيل. هنا طبعا هيشتغل او هيشغل الافلام اللي موجوده عندك. اعمل عمره للمحرك او توضيب كامل بسبب شيء بسيط ثمنه بسيط، الا وهو سير التقسيم. ونبدا نشغل على التكه الاخيره عشان ما ندورش المحرك عشان ارتفاع صوته. ونجيب على الار، هيظهر لي في الشاشه مكان الباركنج ورا متعلم عليه بالالوان اللي حضراتكم شايفينها دي. اقدر بكل سهوله ان انا ارجع بالسياره واقف في المكان المحدد، ولو لا قدر الله في حد ماشي خلف السياره او في مشكله اقدر اشوفها بكل سهوله. يعرض لك الخريطه كلها زي ما انت عايز، زي الموبايل او الجوال بالظبط. والتطبيقات بتنزل التطبيقات الخاصه بيك. وهنا طبعا زي ما قلنا لحضراتكم في الواي فاي من الموبايل، تقدر ان انت تتصل بالواي فاي وتنزل كل البرامج وكل شيء انت عايزه. يبقى كده شفنا كل شيء بالتفصيل، ويا رب حضراتكم تكونوا استفدتم، وشكرا جزيلا لكم. اشوفك وسط